الاكل، بواقي الاكل الناس بتحطها بالزباله بطلوها بحطوا لك اياها تاكلها. بتلاقي باب الضرب فقع. لو شفت ابوك جوا مركز التحقيق تتعرفش عليه انه هو ابوك. طيب يا جماعة الخير، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الخلق والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حلقة جديدة من سلسلة عن السجن. اليوم كان الموضوع عن بداية التحقيق في فترة الاعتقال. خلينا نبلش السؤال الأول. أول سؤال بسألك يا محقق، بتعرف ليش أنت هون؟ فأنت شو بدك تحكي له؟ لا. دائما هيك يعني. بسألك أنت بتعرف ليش أنت هون؟ بتحكي له لا، فبحكي لك كمان شوي بتعرف. هذا أول سؤال تنسأله يعني. شعور وقت هو عم يسألك ممكن توصف لنا اياه؟ شعورك لما بتدخل على غرفة التحقيق بيسألك بتعرف ليش انت هون؟ يعني انت بتكون محبوس وانت مش عارف على شو، فانت بتكون تلاخم براسك هم طب ليش اعتقلوني؟ وانت تكون عارف حالك بتسوي شيء يعني. بمر سلسلة الأحداث تبعت حياتك كلها. بتمر من اول الروضه، يعني لما بتفكر باول يوم هربت فيه من المدرسه، انت بتفكر بحبسين عشان هربت من المدرسه، فبتمر على بالك كثير اشياء وما بتعرفش شو حابسينك، فبصير في صراع داخلي عندك انه انا شو سويت، انا شو عملت، وانت تكون عارف حالك مش بتسوي شيء، بتضلك تفكر يعني. اول محقق دائما بيجيبوا لك اياه هو المحقق المنيح، اللي عشان يحسسك انك انت في مكان امن وبتعامل معك بحنيه، وشوي شوي ببلش يسالك اسئله عاديه عن حياتك، شو بتسوي، شو بتشتغل، وين بتدرس، اشياء زي هيك. بعدين ببلش الطص. هذا واحد من اسوء يعني هم ببلشوا فيك بالتحقيق باسوء شيء. اول شيء ببلشوا فيه او باعتقالك، او اسوء شيء ببلشوا فيه هو الاعتقال، هو يعني مرحله مداهمه البيت، لانه بتعمدوا دائما يجوا بساعات متاخر من الليل، يعني بعد الساعه 1 2 3، ومرات بيجوا على وجه الصبح هيك الساعه 4 5. بتعمدوا انه تكون الحاره خلص الكل نايم وفاضي فيش فيها حدا، يعني طبعا بمساعده المخبرين والجواسيس اللي عندهم، طبعا بيكونوا مجهزين لهم المكان كامل، انه هون في مثلا في ناس فيش ناس، من الكلام هذا كله. اول شيء بسووه بتلاقي باب الضرب فقع. جد؟ يعني انت بتصحى على صوت انفجار باب البيت، بخبط مره مرتين. يعني تخيل انا مدقوا على الباب عندي، ضربوا، كانوا يدقوا على الباب، فمسافه ما بس حدا نزل فتح لهم الباب كانوا شوي راح يقفوا على الباب، فهم هيك خلص بدق الباب لازم يفتح. بتعرف كيف يعني يفتح يا سمسم؟ بدقه لازم يفتح. على الدين بالضبط، ما فتحش بفجر الباب. ففي كثير من البيوت تفجرت، شيء بيكون بهاي المهده او شيء بفجروا تفجير الباب يعني. فهي هذه اسوء مرحله، لانه هم بيدخلوا على البيت وبصيروا زي النمل موجودين جوا البيت، بيكونوا اعداد كثير كبيره ولابسين لبس يخوف الاطفال او يخوف النساء الموجودين يعني. وبتعمدوا انهم يكونوا موجودين في كل البيت، وحتى في غرفه الشخص المعتقل او في المكان الموجود فيه المطلوب بالنسبه لهم بيكون عددهم كثير كبير. يعني باخر اعتقال فتحت عيني من النوم وحتى اخوي فتح عينيه من النوم، شاف يمكن في 20 جندي كلهم ملتمين ومسلحين، وكل الواحد هيك طويل عريض جوا الغرفه كلياتهم. فهم بتعمدوا انهم يخوفوا بالاعتقال حتى يفرجوك انه في شيء كثير كبير عليك، وبكون في عدد كبير من الجيش بيستنوك باب الدار ومحوطين البيت ومحوطين الحاره، وبتحس انت بتصير تحس حالك انك انت حدا كثير يعني. فهمت؟ هلا شوف، هو في كثير اساليب بالتحقيق. في الاسلوب الرئيسي اللي عندهم هو التعذيب النفسي مش الجسدي، لانه بيعرفوا جسديا ممكن اي واحد يدخل عندهم يتحمل الضرب شو ما كان يكون يعني، بتحمل الكف والشلوط وكل شيء، بتحمل كل الضرب يعني، ما بحكيش بيعترفش، ما بحكيش ولا كلمه، ما بيطلعش ولا شيء من عنده. لكن التعذيب النفسي هو جدا صعب، يعني فعليا انت لما انك تنضرب اهون من انه يعذبوك نفسيا. التعذيب النفسي له كثير اساليب كبيره، منها انه مثلا تحقيق متواصل لايام، مش انه مثلا ساعات 3 4 ساعات بحطوك تحقيق متواصل، لا بحطوك ايام كاملات تحقيق متواصل، تقعد 3 4 ايام مش نايم، انت بس على كرسي التحقيق، قاعد على كرسي صغير مكلبش ايديك لورا ومكلبشين اجريك، وطول الوقت بالتحقيق، طول الوقت قدامك محقق، مرات بيكونوا 3 4. يعني انا في مره من المرات قد ما ضغطوا علي جابوا لي 3 محققين، واحد وقف قبالي، واحد على يميني وواحد على شمالي، هيك يعني هيك بالضبط هيك، كل واحد قريب علي، واحد صيح قدامي هاي، واحد صيح قدامي هاي، واحد صيح من قدامي، وكل واحد يسال سؤال مختلف عشان انت تنضغط وخلص تنفجر وتحكي اي شيء، وانا خلاص تطلع من هذا الضغط اللي انت فيه وتروح على السجن، يعني تقعد عند الشباب المحبوسين. غير موضوع انه ما بخلوك تنام، بيضغطوا عليك نفسيا من ناحيه اهلك، يعني بيهددوك باهلك كثير، وكثير مرات بيعتقلوا اهلك. يعني في كثير من الناس بيعتقلوا ابوهم او امهم او حدا من اخوتهم او حدا قريب عليهم عشان يضغطوا عليهم انه خلص يعني اعترف عشان نطلع اخوك مثلا.
او بضغط عليه مرات بيعتقلوا مرات لا، يعني مرات بيحكوا لك كذب انه احنا اعتقلنا فلان، اعتقلنا ابوك مثلا، هم بيكونوش معتقلينه، فانت كده بتعرف يعني انت لا عندك تليفون ولا عندك فيسبوك تتاكد من الموضوع، فهم لا بيكونوا معتقلينه ايش بس عشان يضغطوا عليك يعني. اساليب ثانيه هم بيهددوك بالتحقيق العسكري اللي هو مرحله ثانيه من التعذيب. شو هذا؟ التحقيق العسكري هذا التحقيق اللي بدخل عليه كيف اسمي لك اياها يعني بالشرح المبسط، لما يكونوا شاكين بحدا وهم مش معترف ولا اي كلمه ومتاكدين انه في عنده شيء، يعني مثلا متاكدين انه مثلا مخطط لشيء او بفكر بشيء معين او في حتى بلش يعمل بالشيء هذا وبدوش يحكي ولا اي معلومه، مش يطلع ولا اي معلومه من عنده، فبنزل تحقيق عسكري. التحقيق العسكري بتحكي عن انت تعذيب تحت اشراف اطباء، يعني هم بيكونوا يحققوا معك مثلا بكرسي الكهرباء او مثلا بلبسوك، في مره سمعت عن من حدا من الشباب بالسجن بلبسوه فيست يعني طائم اواعي عشان يهزوا الجسم، بيكون الدكتور موجود بيعير للمحقق انه مثلا 45 ثانيه بضل يهز فيه بصفي عنده رجه بدماغ. في مره واحد حكى لي انه بال 96 97 في طول الطريق بالبوسطه اللي صارت نقل الاسرى حكيت عنها اول حلقه اذا متذكرينها، كانوا السجانين يحركوا ايدهم على صدر واحد هيك طول الطريق يتناوبوا، ضلوا يعملوا له هيك ضلوا هيك يعملوا له زي نوع من انواع التعذيب، ما بعرفش شو بصير فيها، بس صار معه الزلمه بعديها ربو وصار في عنده ضيق تنفس وصار عنده صعوبه بالتنفس تبعته. فهو التعذيب يعني التعذيب الناس بفكروه هو بس الضرب الكف والشلوط والاشياء زي هيك، هم عندهم اساليب فاقت الانسانيه فاقت اللا انسانيه، عندهم اساليب فاقت اللا انسانيه، اشياء مسموحه واشياء ممنوعه. مسموح انك تشوف محامي، هل هو مسموح قانونيا بحق لك انك اول ما يتم اعتقالك قبل ما يحققوا معك انك تحكي مع المحامي، او هم بيحكوا لك مع المحامي، بعطيه اسم المحامي بيحكي لك معه او بحطوا لك محامي هم يعني من بسموهم محامين الدوله يعني. فهذا اول حق لك انك تحكي مع المحامي، وفي حق لك انك تطالب بالمحامي متى بدك، يعني تحكي له بدي اوقف تحقيق جيب المحامي، بس طبعا هذا الشيء ما بيعملوهوش يعني كل مره جربته على الفاضي. وفي شيء ثاني بمنعوك بقرار من المحكمه انك تزور المحامي، مثلا باعتقال الاخير بعد اول جلسه محكمه اول يوم اعتقال بيطلعوك محكمه اول يوم عشان مدد اعتقالك يعني، فبعد اول جلسه محكمه شفت المحامي بعديها اعطاني المحقق ورقه من المحكمه انه انا ممنوع اشوف المحامي لمده 14 يوم اسبوعين، ممنوع اشوفه نهائيا، ممنوع يحكي معي ولا يجي عندي ولا حتى بالمحاكم ما بشوفه، يعني لما بدخل على المحكمه هو بدخل قبلي بدافع عني وبعدها بيطلعوه من باب ثاني وانا بدخل من الباب بيسالني القاضي عندك اقوال شيء، فانا اجي احكي له يعني ما بعرفش شو بدافع المحقق ولا على المحامي عفوا، ما بعرف شو بدافع. في كثير اشياء ممنوع عليك كل شيء فعليا الا مسموح لك شغلات معينه هم بحطوها اللي هي مثلا كاسه المي اللي بعطوك اياها او وجبه الاكل اللي ما بتتاكل، يعني الاكل جوا التحقيق هو عباره عن يعني اجلكم الله يعني زي كانك بتطول الاكل بواقي الاكل الناس بتحطوها بالزباله بطولوها بحطوا لك اياها تاكلها، وبسموا لك اياها انه هذه حسب المعايير الدوليه للسجين عشان فيها سعرات حراريه معينه بتلزم، وهي طبعا يعني بيكون كل شيء ني، كل شيء ريحته بتكون بتوقع وصلكم الصوره. برضه بالمناسبه على سيره الاكل، من كثر ما هو الاكل سيء جوا السجن في الاعتقال الاخير في 22 يوم نزلت 12 كيلو من وزني، 22 يوم 12 كيلو، فعشان يدل قديش الاكل هناك كثير سيء. الفرق بين المسكوبيه والاشله، المسكوبيه فعليا هي مكان التحقيق المركزي في القدس وحتى الحق مع اهل الضفه المسكوبيه. الاشله هي مركز شرطه يعني لكن هيك اسمه يعني كيف مراكز شرطه ثانيه في مراكز شرطه ثانيه ومراكز تحقيق ثانيه، لكن المركزي هو المسكوبيه اللي بيكون فيه يعني شو نسميه المسلخ. المسكوبيه هي المسلخ. ما فيش شيء اسمه عند الاحتلال الاسرائيلي انه هو بيتبع القانون، هاي دولة اللا قانون او هذا احتلال اللا قانون اصلا. كثير من الناس حتى من المعتقلين خاصة في مرحلة الاعتقال لما يعتقلوا ببشعوا، لانه بالنسبة له انه هو بدافع عن نفسه عشان يعتقل هذا الاسير او يعتقل هذا الشاب، فبتهمة انه مثلا الشاب حاول يمنع الاعتقال تبعه او حاول يهرب مثلا او حاول ما يقدروش يسيطروا عليه فبضربوه، وبتعمدوا دائما انه يضربوا على مناطق حساسة بالجسم زي مثلا الوجه. كثير من الناس قبل كم يوم شفت على الفيسبوك كان في واحد معتقلينه من 4-5 ايام كانه من كثر ما هم حاقدين عليه كانوا يضربوا هم بكلبشوا فيه على الارض، كان واحد من الجنود يضربوا على وجهه بالبسطار العسكري بالبوت العسكري، كان يضربوا على وجهه فهيك عينه وهيك وجهه كلياته ازرق، ففعليا ممكن يعمل لسه اسوء من هيك.
اسوء من يطفوا السيجاره بظهره يعني. في سؤال شوي بضحك. في صديق تمنيت تكون معه بالسجن؟ صديق حمزة ومحمد حمودي. صديق تمنيت يكون معك بالسجن؟ يعني هو ما بتمناش انه حدا يروح على السجن يعني. بتسلم. لا ما اتمنى، اذا سمعت امه لمحمد او امه لحمزه لا. ايه لا تعمل ريبورت على قناه اليوتيوب. بدون تحقيق. طيب السجن بدون تحقيق؟ ايه السجن بدون تحقيق يعني بالقعده تبعت السجن. السجن بظنش تحكي اسم ما تروح حدا من بظن. اهله يزعل. يعني مثلا حمزه ما اقدرش احكي. حمزه مثلا عمه معتقل، قديش عمه 24 سنه محكوم، والله صار له 20 ضل له 4 سنين بروح، وصار له 21 سنه. بالله عليك. ابو عمه لحمزه، عمه لازم اخو ابوي يعني. حكم المؤبد يعني باختصار هي مدى الحياه. لما انت واحد يكون عليك، لو انت تكون محكوم مؤبد وتسمع الاسير الفلاني انحكم مؤبد فهو مدى الحياه يعني. ففي ناس بيحكوا 25 وفي ناس بيحكوا 99، لكن هو المؤبد واحد يعني. هو المؤبد انك انت مدى الحياه. وفي كمان سؤال كثير بيسالوه اللي هو شو الفرق بين اللي مثلا محكوم مؤبد والمحكوم 10 مؤبدات؟ شو الفرق بينهم؟ انه هل هذا 25 سنه وهذاك 99 ولا شو؟ لا، الموضوع مش هيك. الموضوع انه في بالتهم اللي بوجهوها مثلا للشخص، وجهوا للشخص سين مثلا تهمه قتل، تهمه انه شارك بعمليه قتل فيها جندي مثلا، فبوجهوه بعطوه مؤبد واحد، تمام؟ وطبعا بعطوه سنوات اضافيه مثلا اذا كان في جرحى او اذا كان في تخريب للممتلكات العامه. يعني مثلا بكون بعطوه مؤبد و30 سنه. اللي مثلا عنده 30 سنه هاي بكون في واحد مصاب فبعطوه عليه 25 سنه محاوله قتل، و5 سنوات مثلا تخريب ممتلكات عامه. فهمت كيف؟ واللي عنده 10 سنوات بكون قاتل مثلا 10، او بكون في من ضمن العمليه اللي كان فيها او اللي سواها بكون في 10 اشخاص ماتوا فيها، او مثلا عنده 5 محاولات قتل. ففي هي المعادله بالاخر على كم واحد مقتول، كم واحد مثل هيك، وكم مخرب ممتلكات واشياء مثل هيك. بس بالاخر المؤبد هو واحد يعني. المؤبد كله سواء كان عليه مؤبد واحد او 67 مؤبد هو بالاخر نفس الشيء، انك انت بدل الحياه جوا السجن. وفي حدا حكى لي اياها مره بالسجن، لو شفت ابوك جوا مركز التحقيق تتعرفش عليه انه هو ابوك، لانه في عندهم اساليب بالتحقيق لدرجه يخلوك تصدق انه اللي قدامك ممكن يكون محقق، اللي قدامك شخص يعني كمان شوي لو في كمان واحد منه برا بتحرر البلد. طيب بدي اطول سؤال او سؤالين من اللي بعتوهم، لانه صراحه انا ما بشوفش الاسئله. الشباب بجهزوهم وبعدها بيسالوني اياهم، بكون انا اول مره اسمع السؤال، فطول انا اقرا الاسئله هلا وطول سؤالين واحكي لكم اياهم. استنوا شوي بس. طيب هون في سؤال جميل، لماذا يتم الانتقال اثناء الاعتقال كل فتره من سجن لاخر؟ يعني ليش بضلهم ينقلوا المعتقلين من سجن للثاني؟ اول شيء هو من باب ضغط نفسي، انك انت بتكون مثلا قاعد فتره صار لك بسجن معين فانت تعرفت على الناس الموجودين فيه، من باب انهم يضغطوك اكثر بعطوك على سجن ثاني ما بتعرفش فيه حدا، يعني مكان جديد عليك فتقعد لسه تاخذ على الوضع يعني. صارت في نقلوني من سجن ريمون على سجن النقب صار في نفس الشيء. وغير عن هيك حتى ما يتيحوا الفرصه لاي شخص انه يفكر في محاوله هرب، يعني اذا ضل فتره معينه بالمكان بدرس المكان وبصير حافظ المكان كيف هو، فبفكر انه يهرب ويعمل نفق مثل ما صار في نفق الحريه. طيب هذا السؤال، كيف بتم الاعتقال؟ يعني ببلغوا عشان يجي الواحد عندهم ولا بروحوا هم ياخذوه؟ في كثير طرق للاعتقال، احنا موضوعنا التحقيق بس يعني مش مشكله نفس الشيء هم. طرق الاعتقال ممكن يعتقلوك من الشغل، ممكن يعتقلوك من سيارتك وانت بالشارع، ممكن يعتقلوك وانت رايح تجيب ابنك من المدرسه، هيك كنت سنه ابنك من المدرسه تلاقيهم معتقلينك، يطلع ابنك بدون ما يشوف ابوه. ممكن يعتقلوك من البيت، ممكن يعتقلوك من ممكن يودوا وراك تحقيق او مثلا مقابله بسموها ويعتقلوك بالمقابله هاي. طبعا بعيد الشر عن جميع الناس. اكيد يعني هو هذا الشيء، بس انه كيف الاساليب تبعتهم. طيب عن جد اخر سؤال هذا خلاص، بس عن جد جدا مهم هذا السؤال، ليش بيقولوا انه لازم نصور لما يتم الاعتقال لاي شخص؟ التصوير جدا مهم. لما تشوف قدامك، سواء شفت قدامك حاله اعتقال او حدا اعتقل من عندك من البيت لا سمح الله، يعني مهم جدا انك تصور حتى توثق شو اللي بيصير، مش بس عشان تنشره على الفيسبوك، لا عشان في حال لا سمح الله صار في اعتداء او صار مثلا راح من واحد من الضباط او واحد من المحققين راح قدم على المحكمه انه مثلا الشخص اللي اعتقلناه ضربني او مثلا سوى 1 2 3، يكون في اثبات انه ما صار هذا الكلام. لانه في كثير مرات بتعمدوا انه يرفعوا الجنود تهمه، يرفعوا عفوا قضيه على الاسرى المعتقلين انه محاوله ضرب او محاوله اعتداء على شرطي، حتى يزيدوا الملف تبعه. في حال مثلا الملف اللي اعتقلوه عليه ما لقوا فيه اي ادله تدين هذا الشخص، بروح مثلا على المحكمه بيعطيه مثلا واحد انه هذا حاول يعتدي على الشرطه اثناء الاعتقال حتى يضلك بالسجن.
فدائما حاول انك تصور حتى توثق، وحتى كمان تفرج العالم كيف بصير، كيف بيدخلوا على بيوتنا، وكيف بروعوا الاطفال وبروعوا الكبار بالسن وحتى النساء، بروعوا الكل يعني. حتى الشخص نفسه بيدخلوا عليه بطريقه يفرجوه انه اللي بيصير قاعد شيء كثير كبير، عشان يخوفوك ويفرجوك انه في شيء كثير عن جد كبير بيصير قاعد. فصوروا ووثقوا دائما، وخلي العالم كله يشوف. ما فيش عيب انك تصور لما يتم اعتقال اخوك او يتم اعتقال اي شخص من افراد عيلتك لا سمح الله. خلي العالم يشوف كله قديش هذا الاحتلال قذر. وبنشوفكم بحلقه ثانيه، وتنسوش الاشياء كلها صحيح بس هاي الاشياء. واكتبوا لنا بالكومنتس ايش بدكم موضوع الحلقه الجاي. فانتوا خلاص ركزوا معي، كل حلقه بننزلها اكتبوا لي بالكومنتس كيف كانت الحلقه، واذا في عندكم كمان اسئله عن الموضوع ممكن اجاوبها بالكومنتس، وايش في عندكم اسئله او ايش في عندكم حابين نحكي بمواضيع للحلقات الجايه. وشكر خاص لاخونا اديب مصور، او شكر خاص لاخونا المصور اديب، او ايش كمان، وبس. السلام عليكم.